رايكم نخطبوا له وحده جزائرية؟ ها. كثير حلوين الجزائريات، ما شاء الله ما شاء الله، والله كثير حلوين صح؟ انا بشوف يعني هاي عندنا هون حفصة، ما شاء الله جميلة يا حفصة، جميلة ما شاء الله. وش بكم يا جزائريات منبطحات يا قوادات يا لحلحات؟ وش بكم مع المشارقه؟ بعثوا لي الشباب وانا اؤيد الكلام تاعهم، نعم عندهم الحق. وهذيك تلبس له في اللبسه هذيك راني هذا تمثل الشاب الجزائري، وعلى مشي واحد artiste لبس كلاسيك يعني، وعليه المظهر هذاك. ويعني كي تقودوا للمشارقه واش راح يتربحوا هكا، تكبس كي طلعتوا لهم الصفحات نتاعهم. ما تكبسيش ولد بلادك وصح المشارقه، نعم سوري ولا اردني الله اعلم. واش الترحيب هذا؟ كل وحده تكركله في الفاليزه ووحده تعرض عليه الزواج في الجزائر بجزائريات. روحوا ترى انتم عنده سوريا اذا كان يستقبلكم، روحوا للاردن ترى. عليه تعملوا كيما هكا؟ عليه واش الترحيب هذا كل؟ واش التستيت هذا كل؟ انا مستاء لهذا الوضع. جماعة واش رايكم نخطبوا له وحده جزائرية؟ الجزائر بلادي من بين أفضل في الجزائر.